والله الا البريك حنا كنبنيو به، ايوا هما كيحسبوا به. ايوا سيدي، ها بريكه، ها جوج، ها ثلاثه، ها اربعة البريكات. ايه رحمن، ياك لاباس؟ السلعة منين جات؟ من عند البوليس؟ ايوا صافي صافي، انا جي، انا غادي نمشي عندهم directement من هنايا. بسلامه، غير خطي خطي، الله يعاونك. وقيلا هادو لقاو الداب. سي مختار، يمكن لك تضبط الاعصاب ديالك، لان هذا الشيء اللي غادي نقول لك مازال ما متاكدين شيء منه، ولكن ها انت شوف، واش هاد البطاقة ديال بنتك؟ ايه، هي هذه بنتي يا سيدي. وهذا السيد كتعرفو؟ لا، ما كنعرفوش انا. المهم، توصلنا بواحد ال message من عند الشرطة القضائية باب سبته اللي كيهم هذا السيد اللي سميتو طارق الرياحي. لقاو الجثة ديالو هو واللي كانوا حارقين معاه، مع الاسف غرقت بهم الفلوكه وحتى واحد ما نجا. والبطاقه ديال بنتك لقاوها في جيبو. يا بنتي ماتت، بنتي ماتت. ما عندك علاش تخلع، مادام ما لقيناش الجثة حنا مازال ما متاكدينش. مختار، المختار، الله يهديك، سيسمع الولد حتى يرجع. واش حتى كبر عاد خرجتيه للزنقه؟ هي اللي غادي تحكلو زنافرو باش يولي راجل. مازال زايد فيه، انت ما عندك كبده على الاولاد. البنت ما عرفتها ميته ولا حيه، الولد جريتي عليه، انا الدار خوات عليا، شكون اللي بقى لك؟ شكون؟ يا هاد المراة، يا هاد المراة، راه الا بقى ليا هنا تيتينيني عمرو ما يقصح. خليه يضربوه الحيوط باش يعرف بحق الوقت. عمرك ما تغير، غيجي واحد النهار المختار اللي غتندم فيه. انت اللي غادي تندمي الا ما شديتيش عليه فمك. فين صاحبي؟ فين وانا كنتسنى فيك؟ كنت في الخدمة. oui، تتفركيسه كاملة وقلت لي الخدمة. حسن اخوي، راسك راني كنت في الخدمة تاع bricole ديال واحد الشركة، عطاوني واحد ال dossier وقال خصك تكملو دابا. يلاه ساليت. هي الصرف موجود وليدي؟ ها. راه bricole ديال النهار من صرف. المهم راني فديت القضية ديال الحريق. الحريق؟ وغدا راك غادي. ايوا وانت؟ انا بلاش، شي الا مشيتي انت بحال اللي مشيت انا. ايوا ولكن. انت من ولكن، الله يهديك، واش تختصبي راسك تقول لي ولكن؟ الحريق راه كيبغي الخفة، وليد انت اخي ما عندكش forme ديال الحريق.